السلام عليكم، طابت أوقاتكم متابعي قناة رضوانيات فيديو. ضمن سلسلة مواقف وحكايات الرئيس الحمدي، سنتحدث اليوم عن موقف ملفت حدث بين الرئيس اليمني الراحل إبراهيم الحمدي والملك السعودي الراحل فيصل بن عبد العزيز رحمة الله تغشاهما، ثم موقف مشابه آخر له مع الملك خالد ابن عبد العزيز، فابقوا معنا. بداية ننوه إلى أنه في السبعينات أصدرت المملكة العربية السعودية قراراً بخصوص فرض موانع للتملك العقاري للمحلات والبيوت في السعودية لغير السعوديين، وشمل هذا القرار كل جنسيات المقيمين فيها بما فيهم المغتربين اليمنيين. وبعد تولي الرئيس الحمدي للحكم بأشهر قليلة علم بشأن هذا القرار واستاء كثيرا منه، واعتبره انتهاكا لبنود اتفاقية الطائف المبرمة عام 1934 بين المملكة المتوكلية اليمنية والمملكة السعودية بخصوص معاملة المغترب اليمني بنفس معاملة المواطن السعودي. ونظرا لذلك ولأهمية شريحة المغتربين اليمنيين في دعم اقتصاد صنعاء، قرر الحمدي السفر فورا إلى السعودية لطرح الموضوع على طاولة الملك فيصل تقريبا نهاية العام 1974. المهم، فوجئت الرياض بطلب مستعجل من صنعاء لزيارة الرئيس الحمدي ورغبته في لقاء الملك فيصل، وعلى وجه السرعة تم ترتيب للزيارة سريعا وعلى عجالة، وحطت طائرة الرئيس الحمدي في الرياض. وبعد استقبال الملك فيصل له وتبادل عبارات التحايا والترحيب، قال الملك فيصل: لماذا هذه الزيارة المفاجئة والمستعجلة يا ابني؟ ما هكذا تدار الأمور، فهناك تنسيق وبروتوكولات يجب أن يتم الإعداد لها بوقت كاف قبل أي زيارة. ليس بيننا وبين السعودية رسميات ولا بروتوكولات، نحن أرض واحدة وشيء واحد، والعمق السعودي يبدأ من صنعاء والعمق اليمني يبدأ من الرياض. رد الملك فيصل: عموما حياكم الله في بلدكم الثاني وعلى راسنا من فوق، وخير إن شاء الله. هنا قال الحمدي: جئت على وجه السرعة لأعبر عن استياء القيادة والحكومة اليمنية من ضم مغتربين اليمنيين في المملكة لقرار حكومتكم بشأن التملك العقاري لغير السعوديين، وهو قرار يعتبر بشكل أو بآخر انتهاكا لاتفاقية الطائف، وأخشى أن تقودنا في صنعاء مثل هذه الانتهاكات إلى إلغاء الاتفاقية. هنا رد الملك فيصل وقال: اهدأ يا ابني وعد إلى مقر إقامتك، ولن تعود لليمن إلا وخاطرك طيب ومرضي. في اليوم التالي خرج الحمدي في جولة في شوارع الرياض، واستقبلته جموع اليمنيين هناك استقبالا حاشدا، ليعود بعدها للقاء أخيه الملك فيصل الذي أبلغه بدوره أنه أصدر توجيهاته باستثناء اليمنيين من القرار الخاص بالتملك العقاري لغير السعوديين. طبعا لم تمضي سوى أشهر وربما أسابيع قليلة واغتيل الملك فيصل رحمه الله قبل أن يتم البت الفعلي في قرار استثناء المغتربين اليمنيين. وبعد عدة شهور وأثناء عودة الرئيس الحمدي من زيارته لفرنسا وقبل أن يصل إلى صنعاء، علم أن قرار الملك فيصل باستثناء مغتربي اليمن في المملكة لم يتم العمل به فعليا حتى تلك اللحظة، فقرر التوقف في الرياض لمعالجة أوضاع المغتربين اليمنيين. وفي المطار التقى الرئيس الحمدي بالملك خالد بن عبد العزيز، فقال الملك خالد للحمدي: كنت ستبلغنا حتى نستقبلك الاستقبال اللائق. فرد عليه الحمدي قائلا: أنا جئت أبلغك كلمتين ثنتين: استثنوا المغترب اليمني من القرار الذي أصدرتموه. بيننا وبينكم اتفاقية الطائف التي تنص على أن يعامل المغترب اليمني معاملة المواطن السعودي، وأنا مصمم على العمل بهذه الاتفاقية. وبالفعل هذه المرة تم استثناء المغتربين اليمنيين من القرار والالتزام باتفاقية الطائف بمعاملة المغترب اليمني مثل المواطن السعودي، وهو استثناء ظل ساريا حتى العام 1990 عندما قررت السعودية إلغاء هذا الاستثناء ومعاقبة نظام الرئيس علي عبد الله صالح بسبب موقفه المعارض لحرب الخليج ومعارضته التدخل الأجنبي واجتياح العراق.